ما هي قصة المخطوطات التي أثار اكتشافها في العقد الخامس من القرن الماضي جدلاً واسعاً في الأوساط المسيحية واليهودية، والتي عرفت بمخطوطات البحر الميت أو مخطوطات قمران؟ ما تأثير اكتشاف كهذا لمخطوطات قديمة كتبت في القرن الثاني قبل ميلاد المسيح على الدراسات التوراتية للعصر الجديد؟ كيف تعمدت حكومة الكيان الإسرائيلي الإبقاء على محتوى المخطوطات طي الكتمان بعد الاستيلاء عليها؟ كل هذا سنتناوله معكم في هذا الفيلم الوثائقي عن مخطوطات قمران. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. بدأت قصة مخطوطات قمران قبل نحو 2000 سنة في منطقة قمران على الساحل الغربي للبحر الميت، حين خبأ رهبان كومة أوراق في جرار فخارية في 11 كهفاً، ولحسن الحظ بسبب وعورة المنطقة وانعزالها لم يعثر أحد عليها كل هذه السنين. تتبع هذه المخطوطات طائفة يهودية تعرف باسم الآسينيين. هذه الطائفة ظهرت خلال الفترة من منتصف القرن الثاني قبل الميلاد إلى القرن الأول الميلادي حتى خراب أورشليم سنة 70 للميلاد. لم يذكر العهد الجديد أي شيء عن جماعة الآسينيين، ولكن جاء ذكرهم على لسان مؤرخي ذلك العصر. فالمؤرخ اليهودي الشهير يوسيفوس 37 و98 للميلاد في كتابه الحروب اليهودية في الجزء الثاني في الفصل 8، وأيضا كتابه آثار اليهود، ذكر أنهم والفارسيون والصدوقيون يمثلون المذاهب الفلسفية اليهودية الثلاثة، وتحدث عن حياتهم التقوية وتبتلهم وزهدهم ورفضهم مسرات الدنيا وتجردهم من الممتلكات وحب التقية، وحياتهم في نظام الشركة والتزامهم الصارم بحفظ السبت واغتسالاتهم اليومية وكبحهم جماح الغضب ودراستهم في الكتب وتقديسهم أسماء الملائكة. انعزل الآسينيون عن بقية المدن اليهودية وبنوا مدينة صغيرة في منطقة قمران، لكنها تحطمت بفعل زلزال عام 31 قبل الميلاد، وأعيد بناء الموقع عام 4 قبل الميلاد، لكن الرومان أحرقوه عام 68 للميلاد. والمرجح أن أفراد هذه الملة لم يكونوا يعيشون في هذه الأبنية، بل في المغارات المجاورة وفي أكواخ أو خيام من الجلود والطين. في 9 من أغسطس عام 1947 عندما كان صبيان من بدو التعامرة هما محمد الذيب 10 سنوات ومحمد حامد 12 سنة يرعيان الأغنام في خربة قمران، حين عثر في إحدى الكهوف على لفائف من الجلد العتيق عليها كتابة ما. كانت هذه المجموعة الأولى لما عرف فيما بعد بمخطوطات البحر الميت. ولأن الصبيين لا يعرفان القراءة، فقد ذهب إلى شيخ مسلم في سوق بيت لحم أدرك أن الكتابة سريانية، وأشار إليهما بمراجعة التاجر خليل إسكندر شاهين الذي اتصل بدوره بالتاجر السرياني جورج شعية الذي سارع بإعلام المطران يشوع صموئيل في دير مار مرقس للسريان الأرثوذكس بالقدس القديمة. وقد أدرك يشوع صموئيل أن الكتابة سريانية واشتراها بمبلغ زهيد من المال، ثم ترك القدس متوجها إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وما إن ذاع نبأ اكتشاف هذه المخطوطات حتى بدأت أعمال التنقيب في سفوح التلال المكشوفة على البحر الميت عام 1949. كان ذلك لسنوات عدة، سواء بطرق مشروعة من خلال الحكومة الأردنية وحكومة الانتداب البريطاني آنذاك، أو غير مشروعة كذلك. في عام 1960 كان قد تم جمع جزء مهم من المخطوطات المكتشفة في المتحف الفلسطيني. قد عكف على دراستها مجموعة مهمة من الباحثين في العالم، منهم العالم الفرنسي الأب رولان ديفو، وكانت مؤلفاته حول المخطوطات مرجعا أساسيا ومهما فيما بعد. وعالم الآثار الإسرائيلي هارون كامبكسي الذي قال: إذا قبلنا بيهودية جماعة قمران فهذا يعني بطلان اليهودية الحالية. تم اكتشاف ما لا يقل عن 850 مخطوطا تقارب 40,000 صفحة ووثيقة، معظمها باللغة العبرانية القديمة والآرامية وقليل باليونانية.
وهي مكتوبة على أوراق البردي وجلد الغزلان والماعز، ونص وحيد مكتوب على النحاس. درست هذه المخطوطات من قبل عالم البيوغرافيا البرايت، وقال بأن تاريخ كتابتها يعود إلى ما قبل حصار أورشليم وتدميرها سنة 70 للميلاد. ثم لاحقا تم فحص المخطوطات بالكربون المشع، وتبين أن تاريخ كتابتها يعود إلى ما بين 175 و 225 قبل الميلاد. بعد فحص متوان من قبل عالم البيوغرافيا البرايت، تبين له بأن هذه المخطوطات قد كتبت في حقب تاريخية مختلفة، حيث كتبت هذه المخطوطات بين 225 قبل الميلاد إلى فترة قصيرة قبل خراب أورشليم. قام لاحقا العالم فرانك كروس بدراسة هذه المخطوطات، وتوصل إلى أن هذه المخطوطات قد كتبت في 3 حقب. الحقبة الأولى 200 و 150 قبل الميلاد، الحقبة الثانية 150 و 30 قبل الميلاد، الحقبة الثالثة 30 قبل الميلاد إلى ما قبل سنة 70 للميلاد. يقول العالم فرانك كروس بأن أغلب هذه المخطوطات قد كتبت في الحقبة الثانية والثالثة، وقد ظلت مجتمعات قمران نشيطة إلى أن حفظوا هذه المخطوطات في مكان معزول داخل كهوف بالقرب من البحر الميت، ويعتقد بأنهم غادروا هذه المنطقة وأغلقوا الكهوف بين سنتي 50 و 70 بعد الميلاد. إن اكتشاف هذه المخطوطات أثر كثيرا على الدراسات الكتابية والنقد النصي وموثوقية نص العهد القديم، خاصة أنه كانت أقدم مخطوطات عبرية للعهد القديم تعود إلى القرن العاشر. كما أثرت أيضا على دراسة العهد الجديد، خاصة إنجيل يوحنا الذي ظل النقاد يقولون بأنه قد كتب بعد سنة 150 بسبب أسلوب كتابته القريب من أسلوب الغنوصيين. فبعد الاكتشاف تبين بأن أسلوب كاتب الإنجيل الرابع كان أقرب إلى أسلوب مجتمعات قمران من أسلوب الغنوصيين. هناك تنوع في محتوى هذه المخطوطات، فبعضها عبارة عن أسفار كتابية، والبعض الآخر عبارة عن صلوات وترانيم وتفاسير كتابية وقوانين الطائفة وأعمال أبوكريفية. وقد وجدت اقتباسات من كل أسفار العهد القديم في هذه المخطوطات عدا سفر إستير. لعل مخطوط أشعياء الكبير هو من أهم الأشياء المكتشفة هناك، لأن المخطوط يحتوي على نص سفر أشعياء كاملا، ويعود تاريخ كتابته إلى القرن الثاني قبل الميلاد. قبل هذا الاكتشاف كانت أقدم مخطوطة كاملة لأي سفر من العهد القديم بالعبرية يعود إلى القرن العاشر. بعد هذا الاكتشاف أصبح لدينا محتوى سفر كامل بلغته الأصلية إلى فترة ما قبل الميلاد، وبهذا يعد هذا المخطوط أقدم سفر كتابي كامل مكتوب بلغته الأصلية. شكلت الأردن فريقا دوليا لدراسة ونشر المخطوطات على نفقة المتحف الفلسطيني. كان تقدير خبراء المتحف أن الموضوع سيحتاج إلى 2 سنين، لكن بعد اكتشاف الكهف الرابع تأخر النشر، حيث ضم الكهف حوالي 15,000 جذاذة، ومشكلتها أنها لم تكن محفوظة في جرار. هذا ما يحتاج وقتا أطول بكثير، سيكون المتحف من خلاله قد أنفق كل ما لديه حتى يفلس. وفي العام 1966 تقوم الحكومة الأردنية بدعم المتحف بمبلغ 15,000 دينار، بيد أن نكسة حزيران عام 67 ستغير كل شيء، حيث تستولي إسرائيل على المتحف. لكن مدير المتحف حينها عاصم برغوثي منع الجنود من لمس المخطوطات. كان أول فعل قامت به إسرائيل إبان حرب حزيران عام 1967 استيلاءها على مخطوطات البحر الميت، فأول مبنى اهتمت بالسيطرة عليه هو متحف الآثار الفلسطيني روكفيلر، الذي كان يضم مجموعة من تلك المخطوطات. وفي اليوم التالي 7 من حزيران اقتحمت دورية إسرائيلية منزل تاجر من بيت لحم، ودخلت غرفة نومه وأخذت المخطوطة التي كان يحتفظها في علبة أحذية. اهتم علماء اللاهوت المسيحيون بتلك المخطوطات بشكل كبير، وقد احتجوا على إسرائيل لإخفائها تلك المخطوطات، ليس فقط من باب التشوق العلمي، ولكن لظنهم بأنها تحتوي على ما يدعم العقيدة المسيحية، أي ما ينص على ألوهية يسوع الناصري، فضغطوا على إسرائيل للإفراج عنها. كما روج علماء مسلمون أن تلك الوثائق تؤكد أن اليهودية والمسيحية الحاليتين مجرد هرطقات وتحريف لما كان موجودا زمن المسيح.
أخذت إسرائيل تفاوض الفريق الدولي للسماح لها بالمشاركة في دراسة المخطوطات حتى عام 1970، حين توفي رئيس الفريق الذي ظل رافضا مشاركة أي باحث إسرائيلي. لكن في الثمانينيات يسمح الفريق لباحثين يهود غير إسرائيليين بالمشاركة في دراسة المخطوطات، وفي المقابل رفضت إسرائيل السماح لأي باحث غير الفريق الدولي بمشاهدة حتى جدادة واحدة من المخطوطات حتى العام 1990. ففي تلك السنة تدبر إسرائيل مكيدة لرئيس الفريق وتعزله، وتعين إسرائيليا بدلا منه، وتخصص فريقا من 150 باحثا جلهم من الإسرائيليين مع موازنة ضخمة. بعد 50 سنة من الدراسة والتحليل تسمح إسرائيل بنشر المخطوطات عام 2001، وتستمر بالنشر حتى العام 2009، حيث لم تبقى أي مخطوطة دون أن تنشر، وقد تم جمعها في 41 مجلدا ضخما، نسخة منه موجودة في مكتبة الفريق الأردني لمخطوطات البحر الميت بجامعة اليرموك. تكمن أهمية مخطوطات البحر الميت في أنها أقدم نص تاريخي وجد بصيغته الأصلية في فترة من أهم فترات تكون الديانات الإبراهيمية الثلاث. وأهميتها من حيث الشكل: اللغة التي كتبت بها حوالي 80% باللغة العبرية و20% بالآرامية واليونانية. من حيث المضمون 25% من المخطوطات هي العهد القديم، والباقي مواضيع متنوعة، بحيث أنه لا يمكن أن تصدر عن جماعة واحدة، بل هي عمل ثقافي متعدد ممتد على مئات السنين، لا تجمعه وحدة فكرية متناسقة. وربع المخطوطات يتحدث عن جماعة دينية تطهيرية تؤمن بفكرة الخلاص والمسيح المنتظر.